السلام عليكم بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير وصحة وسلامة، ومقدما رمضان كريم عليكم وعلى أمة محمد وعلينا وياكم. فحبي واشكركم على اسئلتكم علي، وان شاء الله اجيكم فيديوهات حلوة ان شاء الله. وهاي سويت طرشي رمضان لعائلتي، سويت هذا خيار، طبعا نقعته بمي وملح هذا وسويته، سويت سريع وسويت يعني على البطيء. سويت طرشي احمر، هاي عندي بنتي تحب احمر. سويت هذا الفلفل الحلو والحار همين سوا هم بطريقة سريعة. وهذا الباذنجان المكدوس مالتنا عراقي، مو يعني مكدوس مال سوري، لا لا، مالتنا احنا من زمان نسوي. وهاي الطرشي سويته بمي وملح، وهذا فورتهم هذول الاثنين، حصة أولادي همينة. وإن إن شاء الله بالعافية علينا وعليكم، ونشوفكم على كل الخير إن شاء الله، ويكون عند حسن ظنكم، وممنونة من عندكم على أسئلتكم علي حبايبي. بنات عيني، هذا حشوة الخيار تعرفون انتو، اني اخلي كرفس ومعدنوس اخبطهم سوا ويا الثوم وبهارات اني اسوي بالبيت، كبابة وقرنفل وورد الجوري وبعد شنو بالله وينسون وكمون، هاي كلها اخبطهم اني اطحنهم واحط البهارات مال الطرشي. وهذا الباذنجان هم نفس الشيء، ثوم وكرفس ومعدنوس اني محشيته. شوفوا بناتي، هاي محشيته، شوفوا عيني شلون محشيته. ايه، فهاي هسه سويته حتى عن ما يتخمر ان شاء الله، عن ما يصير وقته يعني وتاكلوا من هذا. هم فلفل حلو وفلفل حار فمكبسته. هذا طرشي احمر، تعرفون غني عن التعريف طرشي احمر، خاطر بنتي تحبه. وهذا الطرشي مسويته بمي وهمين خيار ولهانه وقرنابيط وجزر وبعد شنو هو ذوله وتفاح خليت. اشوفوا بنات، هذا هم تفاح خاله بتفاح اخضر، همين لهانه وقرنابيط وجزر وخيار وتفاح اخضر. وهذا الفلفل حار بس هيجي اخليه، هم ينطي طعم، ما ينطي هواية حروره بس ينطي طعم وشكل حلو، واتمنى يعجبكم ان شاء الله.